يا صباح الخير على احلى ناس في الدنيا، عاملين ايه؟ يا رب كلكم تكونوا بخير. وحشتوني جدا جدا. النهارده جاي لكم فيديو جديد. عايزاكم حالا تنزلوا وتحطوا لايك للفيديو ده لو انت اول مره بتشوفوني ولسه مش مشتركين معايا في القناه. يا ريت تنوروني بالاشتراك من كلمه اشتراك باللون الاحمر وتفعلوا زر الجرس عشان كل ما انزل فيديو تتفرجوا عليه وتشوفوني على طول. بصوا يا جماعه، بيتي خرج عن السيطره. بصوا شكل المنظر عامل ازاي. عايزه اقول لكم انا كنت تعبانه بقالي 3 ايام تقريبا ونايمه ما بعملش اي حاجه، والدنيا عندي زي ما انتم شايفين كده. مهند وكنزي وانا طبعا ما بحطش ايدي في البيت. لازم يعني اول حاجه كده تحطي ايدك اول باول في البيت علشان المنظر ما يوصلش كده. بس والله العظيم الله يعيني على اولادي، يعني مهند صعب جدا يعني، والحمد لله تقريبا كل الاطفال كده او مهند اكتر شويه، مش مشكله. فاحنا هنحاول ان احنا نلم مع بعض ونشوف الدنيا فيها ايه، ويلا بينا نبدأ على طول، مش عايزة اطول عليكم. بصوا كده دلوقتي خلاص احنا سلمنا على بعض بقى. عايزه اقول لكم انا بقى بدأت كده. بصوا الشقه عندي كلها تقلب تعدل، بس عايزه اقول لكم انا برضو ما بحبش ان انا اعمل كل حاجه مره واحده، لان ولادي بياخدوا من وقت كتير، فما ينفعش ان انا افضل انضف في الشقه واسيبهم هم ايه يعني يعيطوا او محتاجين لي او كده. فانا بروق جزء جزء، يعني ممكن اروق النهارده الصاله والمطبخ او صاله اوضه النوم او هكذا، وبكره بكمل، يعني مفيش اي مشكله بالنسبه لي. وطبعا عايزه اقولك طول ما انت عندك اطفال يعني ما تلوميش نفسك على اي حاجه انت تأثري فيها، يعني كتر خيرك، ربنا يعينك بجد. مسؤوليه الامومه حاجه مش سهله، وخصوصا لو كنت بتشتغلي شغل تاني وهكذا. بصوا هنا بقى انا كنت عامله كوبايه نسكافيه. عايزه اقول لكم كنت اصلا صاحيه ويعتبر نايمه، وكان نفسي ان انا انام، فطبعا مش هينفع ان انا انام واسيب الدنيا دي كلها. وعايزه اقول لكم كمان الفرش بتاع الكنب ده، انا كنت لسه غسلاها وكنت لسه حطاها، تقريبا حطيتها بالليل، فعلشان بس الكنبه ما تتوسخش وما تتبهدلش فحطيتها. فدلوقتي انا كنت بنفضها، بس هي كانت نظيفه يعني ما فيهاش اي حاجه. كنت لسه اصلا جايباها من على الحبل بالليل ودلوقتي انا نفضتها بس. طبعا هنا كوكي، انا عايزه اقول لكم انا مدياها الكرتونه دي. عايزه اقول لكم الكرتونه دي فيها حاجات ميك اب، يعني فيها حاجات بتاعه الميك اب وكده، يعني احيانا بستخدم منها واحيانا لا، عندي ميك اب تاني غيره. بس هي يعني مادام حاجه جديده وما شافتهاش قبل كده فبتفضل منسجمه فيها، علشان انا الحق بس ايه، اخلص اي حاجه ورايا او انجز اي حاجه ورايا. هنا بقى انا كنت خلاص بقى ظبطت الكنبه ونفضتها وتمام التمام. هقعدها بقى هي على الكنبه والم لها الحاجه بتاعتها، واحاول ان انا ايه اشتغل كده قدامها، فهي هتسكت شويه وتعيط شويه وهكذا لحد لما انا ايه اخلص اللي ورايا. هنا بقى خلاص قلت ان انا هشيل السجادة دي. انا بفرش السجادة تقريبا فترة معينة وبعد كده بشيلها وبحط واحدة تانية. انا الحمد لله عندي كذا سجادة اقدر ان انا افرشها، بس دي احسن واحدة فيهم تقريبا بتستحمل الوسخ علشان هي غامقة. فعايزه اقول لكم طبعا الاطفال بيبهدلوا الدنيا وبيكبوا حاجات. عايزه اقول لكم مهند ده فظيع، يعني كل شويه الاقيه بيدلق لي حاجه بقى ايه على السجاده. فلولا ان السجاده غامقه، لولا ان هي بتستحمل، يعني لو كانت بجد السجاده فاتحه مش هتستحمل خالص. السجاده دي انا فرشاها تقريبا بقالي 4 شهور، فقلت خلاص بقى اشيلها. شبعت بقى، شبعت بجد. قلت بقى اشيلها وهوديها المغسله واحط ايه، واحط واحده تانية. بس انا لما وديت السجاد المغسله وديت السجاد كله، وانا هنا تقريبا بستخدم اكتر مكان اللي هو الصاله ده، فهي تقريبا السجاده دي اللي وسخت. فانا شلتها وهحط المفرش اللي انا كنت جايباه قبل كده، لونه ابيض ومرسوم يعني وكده. عايزه اقول لكم كل اللي بيدخل عندي لا ما تفرشيش حاجه فاتحه علشان خاطر ولادك وبتتبهدل بسرعه ومش عارف ايه. لا، عايزه اقول لكم يا جماعه انا بحب الحاجات دي وبحب ان انا افرش كل حاجه. وانا من النوع اللي مش بيحب ان هو يحط مفرش على السجاده، يعني ما احبش احط اللي هو ملايه قديمه، او ان انا احط اللي هو المفرش المهير او اي حاجه من الحاجات دي فوق السجاده. لا، تتوسخ السجادة مش مشكلة وتبوظ مش مشكلة ونجيب غيرها عادي، مفيش اي مشكلة. فلا، انا بحب ان انا استخدم الحاجة زي ما هي، ما بحبش ان انا اداري شكلها، يعني انا ما بحبش اداري شكل السجادة، بحب ان هي تبقى موجودة كده بشكلها.
هنا خلاص كنت بقى فرشت شلت بقى السجادة، وبعد كده طلعت بقى الزبالة من تحت الكنبة، وبعد كده كنست بقى وكده ولميت الزبالة وتمام التمام. عايزة اقولكوا الحاجة بتتلم بسرعة برضو، مش ما بتبقاش بقى اللي هي وقت، بس كان لازم ان انا ما اضغطش نفسي وان انا اروق الشقة كلها، رغم ان الشقة كلها محتاجة مني مجهود، واسيب ولادي يعني، واسيب ان انا مثلا ما اعملش اكل او كده، لا، كان لازم ان انا اقسم يومي. طبعا دوتي علشان انا سايباها يمكن بقالي 4 ايام ما حطيتش ايدي فيها، او 5 ايام ما حطيتش ايدي فيها، فطبعا اتبهدلت كده، خرجت عن السيطرة بجد. انا كنت واقفة بقول ابدأ منين ولا منين، بس اول لما بتبدأي ان انتي بتعملي حاجة وبتمسكي في مكان وبتلاقي ان المكان ده نضيف خلاص، فده بيديكي خلاص، لا في مكان نضيف، ادخل اروق الاوضه ويبقى الاوضه والصاله، ادخل اروق المطبخ يبقى المطبخ والصاله، هتلاقي الدنيا خلاص بقت سهله معاكي. هنا بقى المفرش ده انا كنت جايباه قبل ما اجيب العفش بتاعي اصلا، وانا كان عندي السجاد بتاعي اللي هو بتاع جوازي برضو، وكنت جايبه سجاد تاني، وشقتي اللي هناك يا جماعه اكبر من الشقه دي، فالسجاد اللي فيها كان كتير، انما الشقه دي صغيرة، فطبعا مش فرشة كل السجاد بتاعي. ده المفرش انا كنت فرشاه قبل ما اجيب العفش، فالمهم هو نضيف، وانا كنت برضو مودياه المغسلة، فقلت خلاص بقى كده انا كنت حطاه تحت المرتبة بتاعة السرير الكبير، يعني تانية نصين، وحطاه تحت تحت المرتبة، زيه زي الكرتونة، يعني بيحمي بيحمي المرتبة. المهم ان انا هنا طبعا المفرش ده كبير جدا، مقاسه 2 في 3، وانتوا زي ما انتوا شايفين ان الصالة عندي يعني المكان اللي فيها مش كبير قوي، وهي الصالة عندي اصلا صغيرة، فطبعا هضطر ان انا اتنيه واحاول ان انا اظبطه على مقاس الصالة على قد ما اقدر. هنا بقى كنت بظبطه بقى، وبفتح الباب علشان يبقى من تحت الباب، وهنا بشوف حل طب هدخله ازاي تحت الغسالة، طب هدخله ازاي تحت الجزامة، باحاول ان انا الاقي لها حل ومش عارفة. المهم ان انا هوقف الكاميرا، وبعدين رفعت الغسالة ورفعت الكنبة وحطيتها وتمام التمام، وعرفت ان انا اظبطه الحمد لله، وكده بقى فله، يعني بقى مظبوط على قد الصالة. وعايزة اقول لكم طبعا شكله حلو، لان هو ابيض، ففتح الصالة ونورها وخلاها شكلها اتغير. عايزه اقول لكم انا من الناس اللي بتحب ان هي تغير وتجدد كل شويه، فيعني انا مبحبش ان انا يكون عندي الحاجه ابقى شايفاها عيني تبقى شايفاها طول الوقت، لا انا بحب ان انا اغيرها اجددها، ايا كانت هي لا، بس بحب حتى لو انا مش هشتري حاجه كتيره، لا انا لازم اعمل فيها تغيير، لازم اغيرها، يعني انا بحب كده. المهم هنا بقى الجزامه، طبعا انتوا عارفين ان هي آه، يعني اقرب مكان احنا بنحط عليه اي حاجة، فتلاقوها دايما الجزامة بتاعتنا زحمة. كل البيوت كده على فكرة، كل البيوت المصرية بنفس الطريقة، الجزامة آه، اسهل حاجة تركنيها على الجزامة. ما علينا، انا بحاول برضو ان انا الم بسرعة بسرعة يعني. هنا بقى كان الحوض هنا ده وسخ، فقلت ان انا هغسله بقى وكده، وكمان هغسل المفرش بتاع الجزامة علشان بقالي كتير ما غسلتوش، فقلت ان انا هغسله كده على ايدي واشطفه عشان ينزل الترابة بقى اللي فيه. وهنا اشطف برضو الحوض عشان الحوض بقالي يومين 3 ما غسلتوش، فقلت كده بالمرة حاجة سريعة. عايزة اقول لكم الروتين بتاع النهاردة كان سهل وبسيط جدا. طبعا انا كنت فطرت الصبح وعملت كوباية النسكافيه اللي انا شربتها معاكم دلوقتي، وبعد كده عملت الصالة، ده غير ان انا برضو الصبح وديت مهند الحضانة ورجعت وجهزت الفطار وغسلت حبة مواعين كده، يعني عملت حبة حاجات كده سهلة وسريعة قبل ما ارجع، قبل ما اصور لكم. وكمان بعد ما هخلص بقى هنا واغسل المفرش زي ما انا قلت لكم، هاخد بقى مهند وهاخد كنزي، وهننزل هنروح نشتري حبة حاجات من بره، وكمان هنتعشى بره، وهصور لكم برضو هننزل وهنروح فين. وبعد كده هنتعشى برا وهنجيب الحاجات اللي احنا عايزينها، وهصور لكم الفيديو اللي جاي احنا رحنا فين وعملنا وتعشينا فين، وهقول لكم كل حاجة. عامة احنا هننزل وهنروح مطعم هند، وهصور لكم كده الجزء بقى، قلنا بقى نفسنا في الكشري ومهند بيحب الكشري، فهنروح مطعم هند نتعشى بقى، وبعد كده هوريكم الحاجات اللي انا هشتريها ان شاء الله تعجبكم. هي مفاجأة، وفي ناس كتير كانت سألتني عنها، وانا هوريكم انا اشتريت ده كان فيديو النهارده، يا رب يكون عجبكم. لو انتوا اول مره بتشوفوني ولسه مش مشتركين معايا في القناه، يا ريت تنوروني بالاشتراك، من كلمه اشتراك باللون الاحمر، وتفعلوا زر الجرس عشان كل ما انزل فيديو تتفرجوا عليه وتشوفوني على طول.
لو وصلتوا معايا في الفيديو لحد هنا ما تبخلوش عليا باللايك. هوريكم بقى هنعمل ايه بعد لما انزل. صح يا كوكي. هاتي انا صورتك كده. بصي ايه يا قرب صورتك. ده انا عايزه امسك دي جاكيت تدينا علقه ولا عامله زي الخزه. بصي انا ما تخلص. طيب عايزه يا عسل. ايوه دلوقتي هتنزل يا عسل. خلي بالك حسن. خلي بالك خلي بالك. اقفل يا دودو. تاكل كشري؟ اوكي اوكي. حسب حسب. بس كده كل كشري يا دود. هيجيب التوست والفرق. خلاص يا انا عايزه